واش كلام؟ واش من نيتك؟ واش تكون تيقه الفيلم؟ راه ما كاين والو بينك وبين هذا السيد، راه مدوز بك شويه. Mais هو investi فيا، صراحة investi فيا بزاف. بحالاش؟ و à chaque fois كنتلاقاو كي investi فيا، mais عاوتاني كنقول هو يعني ديك الفلوس راه ماشي شنو هي بالنسبة لي شي حاجه. شنو هي كي investi فيك بنتي؟ شرحها لي. Par exemple غير في هذا، في راس العام كان جاب لي واحد السلسلة ديال ال diamant وهي هذيك. ديتيها؟ جاب لك ال reçu ديالها مكتوبة فيه diamant؟ شحال؟ Oui، بال reçu ديالها، oui. سيري حلي ال reçu، قري لي شحال داير، اش مكتوب في ال reçu. Attends. وبلاتي، ودابا جاب لك سلسلة فيها un diamant، ياك؟ Oui، ماشي شي حاجة اللي غالية بزاف، شحال هادي simple، mais بعدا diamant، يعني ماشي شي حاجة اللي رخيصة عاوتاني. ودابا شنو est-ce que ça veut dire؟ انت باش حللتيها ملي جاب لك سلسلة ديال الزهر وال diamant دايرة في 30 مليون؟ بلي كي prouver que باغيني في حياتو، mais ما عرفتش انا، ما حيت انا قلت لك ما كنتش في des relations قبل، ما عرفتش واش هادشي كيعني واش باغي يثبتني باش يتفلى عليا ولا c'est vrai، ما عرفتش. ايوا صافي، راه قلتي investi فيك بزاف. Oui، صراحة investi بزاف. من غير mais ما هادي عرفتش شنو من هادشي غير كاين. من غير هاد السلسلة جابك؟ جاب لي بزاف ديال les cadeaux اخرين، حتى واحد السلسلة اخرى ديال الذهب. وبلاتي، انت كان جاب كتخلي لي. هادشي عند ماماك وهاني عندك تجيبي cadeau؟ لا، هادشي كنخبيه، داكشي علاش خبيت les reçus، خبيت كلشي، كنخلي داكشي كنلبسو mais ما كيردوش ليه البال بزاف. شي حاجة ما هياش في هادشي.